السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير هانيين؟ اليوم راني جيت لواحد العرس، غادي نطيب. دابا انا جيت داخله نقي الدجاج، ها الخزانة بناوها. هانتوما كما كتشوفوا المتتبعين ديالي، الدجاج هو تغسل وتسقطر ما شاء الله، تعاونوا عليه العيالات، وجيت تاني انا عاودتو finito. ودابا راه غادي ندوزو نصايبو، درنا بعدا القنصه تسلق، دابا غادي ندوزو نصايبو الحامض والربيع. هانتوما كما كتشوفوا كلشي هو جابوه ليا هنايا، راهما جوج عيالات تيعاونوني، هما يا وحده تشد الحامض وحده تشد الثومه، وغادي يسربيو لي هادشي. وغادي ندوز معكم الطريقة ديال التشرميل. غادي نشدو الربيع، غادي نقطعوه، نطحنوه حتى هو، نعصروه، ناخدو هذيك المويه ديالو، الثومه راهي تتنقى. ودابا راني غادي ندوز الطريقة ديال الشرموله. هانتوما القنصايه درتها كتسلق، درت لها الحامض، طروفه ديال الحامض. هانتوما هو صايبات ليا السيدة الربيع. انا غادي ندوز دابا نشرمل. عندي هنايا الخرقوم، غادي ندير واحد جوج حفنات، هما جوج حفنات هذوك حيت درت وحده كبيرة وزدت وحده صغيرة. عندي هنايا القزبر، يا ربي عفوا، عندي هنايا البزار الكحل والبزار الابيض، درت حفنة بيضاء وحفنه من البزار الكحل. غادي ندير السكينجبير، غادي نكثر منه شوية حيت السكينجبير هو الرئيسي ديال هاد الدجاج. نتوما كما كتشوفوا درت تقريبا 3 الحفنات. غادي نزيد الملحة، ما غاديش نكثر الملحة حتى نذوق مع السمن، وكعارف الحامض مالح والدجاج مغسول من الملحة.